السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مشاهدي ومتابعي قناة إبتيش ماني في فيديو جديد. اليوم إن شاء الله تعالى في هذا الفيديو غادي نحاول نجاوب على واحد السؤال أو واحد المعطى اللي مهم بزاف خصوص الناس اللي خدامة في Etsy، سواء digital سواء physical. واحد الأمر أو واحد النقطة خصنا نتحدثوا عليها اللي ضرورية ضرورية جدا. هاد السؤال هذا كيتسولوه بزاف ديال الناس، كيقول لك واش ممكن انني نجيب مبيعات بلا ما نطلق ال ads؟ كيقول لك نطلق ال ads كيكون les clics بزاف، ال ads كيتحسب عليا وما كيجونيش مبيعات باش انني نخلص داك ال ads. مازال بنادم اللي كيطلق ال ads وكيجي كيجيو المبيعات، يعني ما كاين ديك الفلوس ديال ال ads اللي كتخلص ما كتبانش، خصوصا دروكا مؤخرا مع 20% اللي تزادت، اللي فرضتها المغرب على الشركة ديال Etsy، والشركة ديال Etsy فرضتها على البائعين باش هي تبقى في نقطة محايدة، يعني ما تخلص حتى شي حاجة. ولا هذا الأمر كيطرح تساؤل كبير عند الناس، يعني فلوس ال ads و20% وزيد وزيد وزيد، يعني كتكون شي شوية قاصحة. كإجابة لهذا السؤال هذا، فممكن أنك تجيب مبيعات بلا ما تطلق ال ads بطبيعة الحال، إلا احترمتي شي حوايج وخدمتي عليهم. هاد الحوايج هادو هما اللي غادي نحاولو نهضرو عليهم ونتقاسموهم مع بعضياتنا على بركة الله. أولا كيف كتعرفوا هذا هو Etsy. أنا راه الناس اللي متبعيني راه عارفين أنني خدام في ال digital product، كنخدم في ال digital product بزاف بحكم ما كنساليش باش نبازي على ال physical. ال physical خصك تكون عندك الوقت على حساب livraison، على حساب. حتى ال digital راه domaine زوين فيه ما يدار، باقي فيه ما يدار الا عرفتي كيفاش تخدم. اول نقطة غادي نهضروا عليها باش تجيب مبيعات بلا ads، اختار ال niche. تختار ال niche، ال niche يعني هو الموضوع اللي تخدم عليه او النوع ديال ال digital اللي غتخدم عليه. ملي كنقول digital product، digital product راه بحر، كل وعلاش كيخدم، لكن انت غتختار واحد الفئة محددة من ال digital product تخدم عليها. ملي كنقولوا تخدم عليها، كتخدم عليها بالمعقول. يعني ملي كتختار مثلا واحد ال niche coloring book، شفنا مثلا ال coloring book، كتعرف اشنو دير، كتكون متميز على الناس الاخرين بشي حاجه. كتقلب كلمات مفتاحيه، عنوان قوي، ال mockup. ال mockup يعني هي الواجهة اللي كتحط التصاور ديال الواجهه، الوصف يكون attiré، يخلي بنادم اللي يقرا داك الوصف يتشوق يبغي يشوف المنتج ديالك، يتشوق يشريه. العنوان يكون عنوان جذاب، التصويره اللي في الواجهة تكون مزيانه. هادو ربعه الحوايج اللي ركزتي عليهم فكون على يقين غتجيب مبيعات بلا ads. اول حاجة ال niche، ديك الفئة تكون مطلوبه في السوق، ديك الفئة تكون مطلوبه في السوق. انا غادي نوريكم كيفاش باش تعرف انه واش مطلوبه في السوق ولا لا. ثاني حاجة وهو ال mockup، كيتسمى ال mockup يعني الواجهة ديال المنتج ديالك اللي غتبان في Etsy للناس. كيف كتشوفوا بحال هادو هادو هو ال mockup، هو هذا شتيه، بحال هادو هو ال mockup. كيفاش الناس ملي كيشوف التصوير كت attirer باش يقرا باش يدخل يشري. هذا هو التسلسل ديال البيع بلا ads. كيف قلنا العنوان، الكلمات المفتاحيه اللي هما les tags. الا خدمتي على هاد ربعه الحوايج كون على يقين انك غادي تحقق مبيعات. ثاني حاجة غادي مثلا نمشي انا لل store ديالي، مثلا نشوفوا هاد marketplace انستين، هذا نترجموه ولا غادي نمشيو لهذا رؤى السوق. هما هادو رؤى السوق، هادو الرؤى ديال السوق او marketplace. هذه هي الخريطة اللي تخدم عليها. هنا كيوروك اتجاهات، الاتجاه ديال Etsy كيوروك هنايا. قال لك ابقى، ها هي شتي، قال لك ابقى على اطلاع دائم باتجاهات السوق. يعني Etsy اشنو باغية، ماشي Etsy اللي شنو باغية، وانما ال clients اللي كيدخلوا ل Etsy علاش كيقلبوا، هي كتجيبو كتحطوا لك هنايا. مثلا نمشيو حنا مثلا هنا كنخدموا بزاف على الكتب وعلى كذا، نمشيو للكتب، ها هما كتقول لك هنا اشنو مطلوب. شوف هذه النسبة ديال المبيعات هي مكتوبة لك هنايا. ال digital product، نمشيو لل digital product مثلا، ها انتم شوفوا ال search 75. فاصلة 100. search résultat 174,000. الناس اللي كتشيرشي على ما بين 19 ماي حتى 17 شهر 6، يعني مدة شهر. شوف الناس شحال من واحد شيرشا. يعني انت الا كنتي مصاوب واحد digital product، واحد ال product مزيان، يعني في هذه المدة هذه تقدر تجيب فيه حتى 100 مبيعه على حساب. هذا الحاجة الاولى. هادو هما الاتجاهات ديال السوق اللي خصك تخدم عليهم. خصك هنا تمشي تشوف اشنو مطلوب. اللي كنقول اشنو مطلوب، انت شوف هنا كيعطوك عمليات البحث، النتائج، التتبع، نتائج البحث، فن جدارية قابلة، هنا ملصقات رقمية، الملصق تقلب على الملصق تخدم عليه، ها niche، هذا راه niche، دعوات رقمية هذا niche، دعوات زفاف رقمية ها niche آخر، ملصقات المخطط الرقمي ها niche آخر، مطبوعات فنية رقمية، قوالب رقمية، ملصقات قابلة للطباعة، وزيد وزيد. ملي كندوي لك كندوي لك على 4 المليون ديال الباحث، كندوي لك على 7 المليون، كندوي لك على 4 المليون. يعني ها النيشات من تجيبهم، كلشي عندك في Etsy، كلشي عندك في Etsy. ها انت شحال حاطها، ها انت شحال حاطها، ها انت 40 درهم، 15 درهم، 53 درهم. ها الناس راه بايعة وشارية. ها ملي كنقول لك غنشوف هاد ال store شحال فيه مبيع، فيه 6000، فيه 2000، فيه 20,000. الناس راه خدامة 2000. هذا من جهة. هنا من تجيب ال niche ومن تجيب الاتجاهات ديال Etsy، ياك. كاينه ثاني واحد l'application déjà شرحتها، راه غادي تلقاو الا بغيتو راه غادي تلقاو الرابط ديال هذاك الفيديو، غتلقاوه في صندوق الوصف، غادي نخليه لكم. هاي هذا هو، كدير اتجاهات Etsy، قلب على الاتجاهات ديال Etsy، هاي Etsy trend هكا، حتى هي هادي كدير واحد الدراسة للسوق وكتعطيك اشنو عملية البحث الشهرية الرائجة. شتا كتعطيك حتى هي، هاي الدعوة، عيد ميلاد، كتاب تلوين، جراب، قميص شاطئي، هالوين الصيف، هالوين الصيف كاع هو طالع جاي، اللهم بارك، ها هو هالوين ديال الصيف. هنا من الممكن انك تاني تجبد واحد ال niche تجبدو وتخدم عليه. هنا كيعطيك الدولة اللي خدام عليها انت، تقدر دير عالمي مثلا، تشوف العالم كله اشنو فيه، اشنو طالب. هاد الكتب ديال التلوين راه مطلوبة بزاف وبزاف، هاو الكتب ديال التلوين مطلوبة جدا، خصك تخدم عليهم. هنا كيجيو كيقولوا اكثر مبيعا، هنا كاين best seller، سميتو les stores، المتاجر اللي بيعوا شهرية بالمزيان. ممكن تشوف شي واحد انت اغلبيتهم هما راشتين في امريكان، اغلبية في امريكان، ممكن تدخل وتاخذ من عندهم فكرة. هذه حتى هي من جهة. اما بخصوص هاد جوج ديال الحوايج كافيين من يعطوك فكرة اشنو ال niche اللي تختار باش تبدا به. هاد Rank Hero، هاد Rank Hero للاشارة راه مجانية، كتعطيك البحث ديال 3 أو 4 مرات مجانيين، يعني كافيين باش تحط واحد ال listing. نزيدك هنايا راه فهمت باش نترجمو باش تشوف بشكل اوضح. هادي راه فيها بزاف ديال les options اللي مزيانين. ها انت راه فيها العناوين، كيفاش اعطيها انت غير مثلا دير لها كتب ديال الرسم تعطيك العنوان، لا تعطيك 7 العناوين ولا شنو هما، كتعطيك الوصف، كتعطيك الوصف، كتعطيك ال tags، كتعطيك كل شيء انت ممكن تموديفيهم ما بينهم وبين ChatGPT وتخدم عليه. هادو راه ممكن انك تجيب مبيعات بلا Etsy، بلا ads في Etsy، بلا ads في Etsy. انا كنقولها وكنعاود نقولها لك، كنعاود ناكد عليها بهاد التقنيات. بنادم ديما خصو يكون ذكي، خصو يكون ذكي شوية في التعامل ديالو مع الطريقة باش كيخدم. انا يلاه بادي، ما فياش اللي خلص ال ads، بنادم كيبقى يكليكي كليكي كليكي كليكي، يشوف ويزيد يشوف ويزيد، راه انا كنخلص. كانت واحد 20 clic في النهار، راه غتجي في السيمانة غتلقى واصله واحد 150 درهم ديال ال ads ولا شنو. لهذا بنادم يحاول يخدم. الا بغيتي تطلق ال ads، هي ال ads كيعاونك باش تجيب مبيعات، ولكن امتى؟ حتى تلقى واحد ال winning product، واحد المنتج مربح اللي كيبان لك بنادم كيجي ليه بلا ads، هذاك نستغلو ونطلق ليه ال ads. يعني اللي كانوا كيجيني جوج المبيعات في النهار، الا طلقت لي ال ads غادي يجوني 10 المبيعات في النهار. يعني ما عنديش مشكل في هذه الحالة، كنولي انا هو الرابح، نخلص ال ads ونخلص مسائل ويشيط ليا. حاط مثلا انا كتاب حاطو ب 20 درهم، كتجيني مثلا 10 ديال المبيعات كل clic، ماشي مشكل، نخلص واحد 5 دراهم ولا شنو ولا 10 دراهم ولا 15 درهم كاع ديال ال ads في النهار، ولكن انا راه بيعو واحد 10 المرات، يعني راه عندي واحد 150 درهم ديال الربح ولا شنو. هذا في منتج. ديما بنادم يحط واحد ال plan يخدم عليه، ماشي يخدم عشوائيا. حتى لهنا كنتمنى نكون انني وضحت لكم هاد المسالة اللي كيتسال عليها بنادم بزاف، واش ممكن انني نجيب مبيعات بلا ads. فراه ممكن بكثرة بكثرة بكثره. انا كنت حبست واحد الفتره، لا Etsy حبسته، ما بقيتش مركز عليه بحكم عندي التزامات اخرين ما كتخليش ليا الوقت. لكن الحمد لله حاليا دابا راه غادي نرجع نركز على Etsy واي جديد. حتى انا غير كنتعلم بحالي بحالكم، غير هو اللي لقيتها كنبغي نشاركها. حتى انا كنسول ناس، مازال كنسول الناس اللي عندهم l'expérience في Etsy سنين وسنين، والحاجة اللي تعلمتها وبانت لي منطقية وفيها انها كتعطي واحد النتيجة اللي مرضيه، فلا باس اننا نتقاسموها بيناتنا. الى هنا استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والى اللقاء.